عايز تعمل قصص باستخدام صوت الدكتور يحيى الفخراني؟ يحكى أنه في عصر من العصور الحديثة قام أحد أصحاب القنوات يدعى طارق طه باستنساخ صوتي باستخدام الذكاء الاصطناعي بشكل مجاني، ويا لهذا العجب العجاب. طب حابب تعمل فيديوهات باستخدام صوت الفنان محمد هنيدي؟ يا صباح الرعب. في الفيديو ده هتحقق أحلامك، كل اللي عليك ركز كويس في الشرح. وكالعادة قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تصلي على النبي وتدعمنا بلايك، تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم، معكم طارق جاد، وزي ما سمعت كده في مقدمة الفيديو النهارده جاي اعلمك ازاي تستنسخ صوت اي حد انت عايزه باستخدام الذكاء الاصطناعي وبدقة مذهلة جدا، لكن ركز في الخطوات علشان توصل للنتيجة اللي انت عايزها. وطبعا من خلال الرابط اللي هسيبه لك اسفل الفيديو في الوصف هيدخلك على رابط التدوينة الخاصة بموضوعنا النهارده. كل اللي عليك يا صديقي بس هتنزل لاسفل التدوينة بالشكل ده، هتلاقي عندك رابطين مباشرين. في الرابط الاول طبعا الاداة اللي احنا هنستخدمها النهارده علشان نستنسخ الصوت، وفي الرابط التاني جبت لك موقع جميل جدا تقدر تحذف بيه الموسيقى او الضوضاء من الصوت اللي انت عايز ترفعه علشان تحصل على جودة كويسة جدا. انا مجهز 3 ملفات صوت، الملف الاول باسم محمد هنيدي والملفين التانيين باسم الدكتور يحيى الفخراني. هندخل على الموقع الاول اللي هنحذف منه الضوضاء او الموسيقى وهعلمك ازاي تعمل ده. تدخل بالشكل ده وتسجل دخول بحساب ايميل او بحساب جوجل. بعد ما بتسجل دخول بتفتح معاك الواجهة بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا هترفع ملف الصوت هنا، فهنبدأ كده ناخد مثلا ملف الصوت ونبدأ نرفعه في الايقونة او الخانة دي بالشكل ده. تبدأ تختار انت عايز تعمل ايه في الصوت. طبعا انت هتختار اللي يناسبك. احنا طبعا هنختار منظف الصوت وازالة الموسيقى، وهنبدأ نضغط انتاج او يبدأ. تضغط كده بالشكل ده وهتنتظر لحد ما ينتهي 100%. وعلشان تحمله بكل بساطة بس هنا فوق كده هتضغط على داونلود. بعد ما جهزنا الاصوات وحذفنا العلامات المائية اللي بتضاف لما بنحذف الضوضاء، انا بس عايز اسمعك الفرق بين الاصوات بالموسيقى ومن غير الموسيقى والجودة والنقاء بتاعها. دي مثلا الاصل. كان الغلام الطيب كما تعلم حائرا بين الساحر والراهب. ودي بعد ما حذفنا الضوضاء ونقينا الصوت. كان الغلام الطيب كما تعلم حائرا بين الساحر والراهب. اكيد الفرق واضح جدا. دلوقتي هندخل على الخطوة التانية واللي سهلة جدا، بس ركز معايا كويس علشان تعرف تعملها بشكل صحيح. هندخل دلوقتي على الرابط الاول وهو الخاص بالاداة اللي احنا هنستخدمها النهاردة. اول حاجة طبعا لازم تسجل دخول، والتسجيل سهل وبسيط طبعا من خلال اكونت جوجل. وبكده نكون سجلنا دخول. طبعا الموقع بيديك فترة مجانية جميلة جدا، 10,000 كريدت. احنا بس دلوقتي هنستخدم اداة الفويس كلون. ندخل عليها بالشكل ده. هيبدأ هنا يظهر لك الواجهة البسيطة اللي انت شايفها دي. تقدر هنا تسجل صوت مباشرة، وهنا تقدر ترفع ملفات الصوت بتاعتك. طبعا ملف الصوت ما ينفعش يعدي 20 ميجا، وما ينفعش يعدي 5 دقايق علشان يتقبل في الموقع. طبعا هنبدأ نضغط هنا بالشكل ده كده، ونبدأ نختار الأصوات بتاعتنا اللي احنا عايزين نرفعها، وبكده الصوت بيبدأ يترفع معاك زي ما انت شايف كده 0%. بتنتظر لحد ما بينتهي من عملية الرفع. طبعا في الخانة اللي تحت هنا هتبدأ تختار اللغة بتاعتك. هتختار مثلا Arabic، اللغة اللي انت عايز الشخصية تتكلم بيها. وهنبدأ نحط هنا الجملة بتاعتنا اللي عايزين الشخصية تقولها، وهنبدأ نوافق على السياسات، وفي الاخر خالص هنبدأ نضغط جنريت. طبعا في حركة جامدة جدا تقدر تعملها بحيث ان انت ما تستخدمش الكريدت بتاعتك دي كلها. النتيجة اللي هتطلع هنا في المكان ده كده. تقدر تحمله مباشرة لو انت عندك برنامج زي داونلود مانجر من غير ما تضغط كونتينيو علشان تقدر تحمله من داخل الموقع. ولو ما ضغطتش كونتينيو طبعا مش هيخصم منك اي كريدت، هيفضلوا معاك زي ما هما. نشغل كده ونشوف النتيجة. وكالعادة قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تصلي على النبي وتدعمنا بلايك، تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد.
بصراحة النتيجة مش وحشة خالص، وطبعا انت حر يا صديقي تنقي الافضل والانسب ليك والاقرب للصوت زي ما انت حابب. زي ما انت شايف كده انا عملت ريجنريت، ما بيخصمش اي محاولات هنا، وكمان ما بيخصمش اي نقاط فوق هنا. معايا ال10,000 كاملين زي ما هما، واقدر احمل الصوت بكل بساطة. بضغط هنا وابدأ اختار اخر صوت ظهر في الصفحة بالشكل ده، وابدأ اضغط بيبدأ التحميل وتحمل زي ما انت شايف كده. وكالعادة قبل ما نبدأ الصوت كامل زي ما هو مستخرجه معايا من غير اي مشاكل ومن غير ما اخسر اي كريدت نهائيا. طيب نبدأ دلوقتي ندخل على الصوت التاني وهو صوت الدكتور يحيى الفخراني. طبعا هنحذف ده خالص، نشغل كده ونشوف النتيجة. يحكى أنه في عصر من العصور الحديثة قام أحد أصحاب القنوات يدعى طارق طه باستنساخ صوتي باستخدام الذكاء الاصطناعي بشكل مجاني، ويا لهذا العجب العجاب. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب يكون الشرح عجبكم ويا رب تستفيدوا من الموضوع. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سلام.